السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم براء من قناة تعليم، ورجعنا لكم بحلقة جديدة وبسلسلة تعليم بايثون الحلقة الخامسة. وهي الحلقة راح تكون بعنوان آلة حاسبة بسيطة. لكن قبل ما نبلش بالآلة الحاسبة البسيطة، هيك راح يكون الفيديو كتير قصير. راح ناخد أول شي فكرة بسيطة قبل ما نساوي الآلة الحاسبة. أول شي راح نرجع لاسمها يساوي true is عرب يساوي true. هنقول له if is ما هي أخذناها and بكود الفكرة and is عرب نقطتين print you إلى آخره. لكن else print you are not man and Arab. لحظة خلينا هنحله you are a man and Arab. ماشي نحتوي يوران بما انه تنتين تقول حيلك you are a man and Arab. لكن إذا سويت وحدة false is Arab 2 نارو false. رح نعمل رح قلنا you are not man and Arab لكنه رجل بس مو عربي. فشو رح نعمل؟ قبل else رح نعمل سطر رح نكتب if is Arab and not قوسين is man آخر شي نقطتين print you حصلت quotation mark you are an Arab but don't man. وإذا قلت له كمان if is man and not is Arab نقطتين كمان print you are a man but not Arab. هيك بيكون صار عنا. إذا قلنا له run هلا رح يقول لي you are a man but not Arab. فهيك هو الإليف كتير بالجمل الشرطية هو الإليف كتير منيح وأسطوري، يعني له فائدة كتير. فهني هلا ننتقل للدرس الأصلي. أوكي، اليوم تبع درسنا الأصلي هو كيف نساوي آلة حاسبة بسيطة. أول شي رح نكتب if أول شي رح نكتب أول شي num1 يساوي هنقول له float input type number 1. نفس الشي رح ننسخه. هنروح للسطر الثاني بعدين رح نغير هي 2 رح نقول له type number 2. بعدها أول شي بعده رح نكتب op يساوي input enter operation أو operation. بعدها رح نجي هون رح نكتب if num1 if op يساوي نحط هدول يساوي زائد مثلا طبعا النقطتين print num1 plus num2. حنقول له if op يساوي operation تساوي مثلا زائد وضرب نقطتين print num1
ضرب num2 وهكذا. if of يساوي حنقوله اسمه نقطتين print num1 تقسيم num2. بعدها آخر شي الطرح if o b تساوي ناقص نقطتين print num1 ناقص num2 else print please enter the operation. اوكي، وهيك صارت الآلة الحاسبة. نعمل run type num1 رح نقول له 2 مثلا operation ضرب enter num2 for 8. فشفتوا هيك الآلة الحاسبة أسطورية وحلوة. تقدروا هون تباعدوا طبعا مشانها. هاي الحين بعد نرجع نعمل run مرة تانية type num1 5 مثلا operation تقسيم 5 يساوي 1. شفتوا الآلة الحاسبة شغالة 100%، ولكن هي آلة حاسبة بسيطة من تقريبا 15 سطر برمجي. فنحن إن شاء الله بالأيام القادمة، والدورة طبعا إن شاء الله حتكون كبيرة جدا فحسب الطلب وحسب الدعم. فرح نساوي آلات حاسبة إن شاء الله 200 سطر و300 سطر. اوكي، ورجعنا لكم بكود الفكرة. كود الفكرة هالمرة رح يكون بسيط مثل باقي المرات. فرح نكتب هذا نفسه طبعا نيم. رح نكتب print name. لا رح نكتب print name دوت، او لا مو دوت، رح نفتح تبع الليست. وهي شغلة تركاية كتير حلوة بالبايثون. رح نكتب 0 رح يطبع لك البي، فأنت عم تقول له إنه طبع لي الأحرف. فهيك شفتوا 1 A 2 R. فهيك هذا كود الفكرة لهالمرة لهالمقطع. فأوكي نكون وصلنا لنهاية المقطع. لا تنسوا لايك وسبسكرايب وشير. كان معكم براء ومع السلامة.